يا صباح الفل عليكم. عملت لكم النهارده محشي كرنب فلاحي. نزلت قطعت الكرنب من الارض وكمان عملت جنبه البطيه الجميله ديت وحمرتها في الفرن. لو عجبكم الفيديو يا جماعه وعجبتكم الطريقه، ما تنسوش بقى تعملوا لايك للفيديو واعملوا اشتراك للقناه. يلا نبدا بقى، بسم الله ونصلي على الرسول. طبعا بقى احنا فلاحين. نزلت كده الارض عشان اجيب كده كرنبتين كويسين. طبعا الورقه مخرم ديت بيبقى فيها برضو دوده. هسيبها مش هقطعها خالص عشان ده بيأثر عليها، وكمان لو انا قطعتها هشيل اول كام ورقه دولت، 5 6 ورقات كده على الوش اللي هي الدوده واكلهم كده. وابدا بقى اسلق اخد بس قلب الكرنبه واسلقها. عشان طبعا ما ينفعش ان اي ورقه لقيتوها في الكرنب مقطوعه كده ما ينفعش ان انتوا تحشوها. انا لقيت ديت برضو هي كويسه. هبدا ان انا اقطع بقى ديت ويبقى كده خدت شوفها على كمان واحده عشان يبقوا 2. عشان طبعا المحشي الكرنب ده في السقعة بيدفي بقى وكده. وكله بقى عايز حاجة ياكل حاجة عشان تدفيه. فما فيش احلى من المحشي يا جماعة الفلاحي، الكرنب الفلاحي في جو الشتاء البرد اللي احنا فيه دلوقتي. قطعت بقى 2 اهوت وهطلع بقى اخدهم عشان اوضب الغدا. خليكم معايا يا بنات. هنا بقى ما ينفعش ان انا اعمل محشي كرنب فلاحي من غير ما اجيب بطايه حلوه كده وبنت حلال وكويسه. اسويها بقى جنب المحشي. انا جبت البطه ديت اهيت نضفتها وغسلتها كويس بالدقيق بتاع الذره، وطلعت كيس صلصه طماطم كده عشان النور كان قاطع ومعرفتش اضرب خالص طماطم في الخلاط. وبعد ما اغسلها كده بالدقيق واشطفها مرتين، هبدا بقى انقعها في شويه ميه وفيها ملح وليمون وخل. عشان طبعا الزفاره لو في اي زفاره تطلع منها. اسيبها منقوعه برضو في الميه لمده ساعه ولا ساعه ونص. طبعا الجو شتا مش هيجرالها اي حاجه. هنا بقى حطيت الكرنب اهوت في ميه سخنه. ما تكونش الميه بتغلي قوي عشان برضو الكرنبه ما تتهريش منك. خلي الميه برضو كده سخنه مش مغليه. وابدا اقلب الكرنبه، قورت راسها كده وابدا اقلبها. هسلق بقى الكرنب. وبرضو يا بنات عشان نختصر في الوقت، هنحط حاجة تانية على عين البوتاجاز التانية عشان نكسب وقت. هجيب بقى حلة كده وفيها شوية زيت، وخرطت بقى بصلاية كبيرة. هبدأ بقى ان انا اشوح البصلة بالطريقة ديت. وهنا برضو يا بنات اهي الكرنبة بتتسلق معايا عشان نكسب برضو في الوقت. اللهم صل على سيدنا محمد. هبدأ بقى اشوح البصلة بتاعتنا كده. وهجيب بقى الصلصه بتاعتنا. كيس الطماطم اللي انا كنت الصلصه ديت انا عاملاها هي حمرا هيت وجميله. لو عايزين برضو الطريقه اكتبوا لي في التعليقات وانا ابقى اعملها معاكم. ديت برضو لو اي النور قطع اي حاجه جت عندك اي ظروف، كنت مستعجله او اي حاجه، دي بتختصر برضو الوقت معانا كويسه جدا. هبدا افضيها بقى و هحط لها بقى طبعا على ما هي طبعا متسبكه جاهزه مستويه. هحط لها بقى كده شويه ملح. هجيب كمان معايا شويه من الكمون، شويه من الفلفل الاسود، والسبع بهارات. وديت شطه هي معلقه كده من الشطه. عشان طبعا الشطه بتدي المحشي كده ريحه كده وبيبقى كويس برضو. اللي مش عايز شطه ولا حاجه ما يحطش. وكده بقى هبدا بقى ان انا اقلبها كده كويس ولحد بس ما تسخن معايا وتشرب من البهارات اللي احنا حطيناها. وهنا بقى غسلت كيلو من الرز، وهبدأ بقى اجي وصفيته. هجيبه واحطه بقى على في الحلة بتاعتنا كده على التغذية اللي هي الصلصة. هبدأ بقى ان انا اقلبه في الصلصة كده لحد ما يسخن معانا. طبعا يعني كل بيت وله طريقة، او كل شيخ وله طريقة زي ما بيقولوا. دي طريقتي في المحشي. انت ممكن تكوني بتعمليه حاجة تانية. امهاتنا برضو ربنا يديهم الصحة اكيد لهم برضو طريقة. فكل واحد له اكله، وكل دار ولها مدار زي ما بيقولوا. هكون بقى انا خرطت هنا بقى يا بنات الخضرة شوية، نص حزمة من الكزبرة والشبت والبقدونس. طفيت النار. هقلب بقى على مفيش نار ولا حاجة. هقلب بقى الخضرة كده في الرز ويبقى كده الرز الخلطة بتاع المحشي جاهز معانا. وكمان كنت انا سلقت ورق الكرنب كله. الكرنبتين اهو سلقتهم. هو في طبعا
ورق اخضر شويه، لان الكرنب دوت فلاحي، يعني لسه يعني كان عايز مثلا كام يوم كده كمان عشان ناخد منه، بس برضو حلو بيبقى مسكر. الكرنب الفلاحي ده بيبقى مسكر وجميل. انا شلت بقى العرق اهوت من الورقه، وابدا ان انا اقطعها كده اخرعها، وبعدين بقى امسك الورقه كده اهوت. لو انت برضو لسه متجوزه جديد او حاجه، او ما عندكش خلفيه في الموضوع، بنحط بقى كام ورقه كده على بعض لحد ما تخلص معانا الرصه ديت اهوت. كمان واحده اهوت، الورقه اهيت احط بقى ايوه عليه عشان يطلع الورق كله قد بعضه. وصوابع المحشي بتاعتك تطلع كلها مقاس واحد، ما يبقاش فيه صابع محشي صغير وصابع محشي كبير. بنفس الطريقه ديت اهوت. نعمله بقى رصات كده ونحطه في المصفى عشان لو فيه اي ميه زياده يبدأ ان هو يصفيها، ونكمل بقى بقية الكمية وارجع لكم تاني. انا هنا بقى غسلت، جبت طماطمية وجزراية وبصلاية وتلات اربع ورقات من ورق اللورة وشوية روزماري، وسخنت اهوت المية. هبدأ بقى اجيب البطة بتاعتي واخرط بقى المكونات دي اللي هو بعمل البوكيه جرنيه بتاعها، واجيب بقى البطة اكون شطفها بقى كويس جدا جدا مية النقع، وابدأ احطها معاكم بحيث برضو على ما اقعد بقى الف المحشي واحشيه الكرنب يكون البطة بتاعتي استوت. احطها بقى في الفرن تتحمر ان شاء الله. وطبعا اول ما المية تغلي بنبدأ بقى نوطي عليها النار شوية، ونحط لها بعد ربع ساعة كده من الغليان نحط لها الملح بتاعها. هنا يا بنات بقى جبت الورق اهوت بتاع الكرنب عشان نحشيه. بحط شوية رز كده في نص الورقة، وابدأ ان انا الف كده الصابع الورقة عليها لحد ما يبقى صابع محشي. انا كنت حاشة شوية دول همت في الحلة. هجيب كمان ورقة واحط شوية رز. وهبدأ الفها بقى كده. المحشي طبعا مفيش احسن من المحشي في الشتاء اللي احنا فيه والسقعة اللي احنا فيها دي. هبدأ بقى ان انا الفه كده اهوت. بقفل تانية الورقة كده على الرز اخبيه خالص، وبعدين الف الورقة معايا. هكمل بقى الكمية وهملى الحلة خالص هحشيها للاخر، وبعدين ارجع لكم تاني بنات. هنا يا بنات خلصت بقى الحلة اهوت على الاخر. جبت الشوربة بقى، طبعا الشوربة ديت مغلية. حطيت بقى كده لحد طبعا اهوت الشوربة تبقى لحد تحت اخر سطر بالظبط اللي هو المحشي اهوت. هنبدأ بقى نحط كده طبق صغير كده. لو عندكم طبق صغير كده مسلطح حطوه، ونبدأ بقى نغطي الحلة لحد ما تغلي. هنسيبها لحد ما الحلة كلها وجناب الحلة كلها تغلي بالطريقة ديت اهوت، وبعدين نوطي عليه. هيقعد نص ساعة على البوتاجاز ان شاء الله. وهنا يا بنات المحشي بتاعنا استوى اهوت. وكنت حمرت البطة اهيت في الفرن. وغرفنا بقى المحشي بتاعنا ده، المحشي الكرنب الفلاحي. مفيش احسن طبعا من المحشي ده، بيدافي في الشتاء اهوت بالطريقه ديت. لو عجبتكم الطريقه وعجبكم الفيديو، او انت اول مره تشوف القناه، انزل تحت واعمل اشتراك، فعل جرس التنبيهات على الكل عشان يوصلك اشعار بكل فيديو جديد. ويلا يا جماعه بقى، لو عجبكم الفيديو اضغطوا لايك عشان اللايك هو اللي بيرفع الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.